عليكم حبايبي، شلونكم؟ اليوم راح اسوي لفة خميرة. هاي عندنا هنا بيضة واحدة. هنا عندي هو حسب الرغبة، بكيفكم تردون تخلون تردون ما تخلون. اخلي عمود ما تظل تصير زفارة. خليت فانيلا كيس واحد. هنا عندنا ربع، نص ربع زيت حبايب قلبي. هنا عندي الحليب، glass حليب حبايب قلبي. سكر هم ربع. خليه يتماسكن. هم معلقة خمرة وخليه يتماسكن. أعجنها وأرجع لكم حبايب قلبي. العجينة صارت تخبر، طبعا تختمر حبايبي، وأرجع لكم. دام بيها وصارت العجينة تخبل، اختمرت حبايب قلبي. حبايب قلبي هاي لفة خميرة سويت وتخبل هشة وتخبل، صار كلش زينة وهشة وطيبة. ومع السلامة، لا تنسون لايك واشتراك وتفعيل الجرس.